صافي. السلام عليكم وليداتي بنياتي متابعين ديالي. وليدي راني كنت بنيتي، وليدي راني كنت مريضه، دابا عاد وليت شوية، وسمحوا لي ما كنوريش وجهي، راني مرا كبيرة وتنحشم. والله يعطيكم الستر وليدي. بغيت نعاود لكم واحد القصة. هذا واحد الراجل كان واخد واحد المراة ووالد معاها جوج وليدات، وملي هادوك الوليدات وعنده واحد الدجاجة كتبيض ليه ياقوته في النهار. بغى يمشي للحج، حيت كان بكري الحج كيمشيو ليه عام عادي يوصلوا للحج، على البهيمات ولا على رجليهم، ما كانش هاد المركوب وهاد الطيارات وهاد الشيء. هو ملي سيدي قال كي غندير، بغيت نمشي للحج كندير وليداتي ومرتي كندير ليهم. حداه واحد اليهودي جارو، قال ليه بغيت نمشي للحج وما رستش على من امن ولادي ومرتي. قال له انا امنك، انا نامنك سيد مسلم. خلاه معاهم ومشى. ديك الدجاجة كيشدها، كان يبيع ليه ديك البيضة ديالها ديال الياقوت، ديما يبيع ليه ديك البيضة. قال له صافي خليني انا نحضيهم لك. بقى كل نهار يمشي يجيب ديك البيضة من عندها شوية ولا تيبغيها. تزوج بيها، قالت تزوجي بيا، قالت ليه واخا تزوج بيها. قال لها ولادك ما بغيتهمش، مشيو في حالاتهم عطوني اتساع. مشاو مساكن داعو، مشاو لواحد المدينة بقاو تيقراو تا تخرجوا، ولا واحد قاضي القضاء وواحد سلطان الحق كيحكموا في ديك المدينة. فين دار العام، دار العام اسيدي جا المسلم عند دق الدار، صبغوا ليه دارو بالخضر وصبغوا وقادوا داك الشيء وصبغوا الدار وهذا، بحال اللي ما عقلش على الدار. قالنا داري ما كانش هكا دايرة. شوية جا دق عليهم، خرجت عنده هو قالت لي شنو بغيتي؟ قالت لي شكون انت؟ قال لي انا راجلك، مالك ما عقلتيش عليا؟ قالت لي لا انا مجوجه، سير في حالاتك. شدوها سيدي ما بغاش يمشي، بقى تيتلاج معاهم. خرج ليه اليهودي طحنوه بالعصا، قال لي وروني غا وليداتي، ما باقيش نجي عندكم، وروني غا وليداتي. ملي مشى سيدي باش غادي يقلب على ولادو جراو عليه وقال سير قلب على ولادك. مشى مسكين، اللي مشى في البلاصة اللي مشى يدعيهم كيعطيو عليه، يعطي ليه اليهودي الفلوس وكيخرجوا يجريو عليه ما ياخذوش ليه حقه. مات واحد السيد هو يقول له ودي راه كاين واحد الدري، تيقول لي جوج وليدات، تيقول لهم واحد سلطان الحق وواحد قالوا لي سير واحد الوليدات جوج كيحكموا في واحد المدينة، راه هما اللي ياخذوا لك حقك، راه كاين واحد سميتو قاضي القضاء وواحد سلطان الحق. مشى مسكين غادي كيسول عليهم كيسول عليهم كيسول عليهم تصابهم. دق عليهم قال لي اش بغيت يا سيدي؟ قال لي بغيت وليدي قرا ليا وهطرا ليا وهطرا ليا وما يعرفوه باهم، ودابا رانا جيت بغيت، قالوا لي نتوما كتحكموا بالحق، راني جيت وليدي باش تحكموا ليا بالحق، راه وليداتي بغيتو يوروني على وليداتي ما بغاوش يوروهم ليا، انا دابا راني تندير بغيت وليداتي نشوفهم وصافي. قال لي واخا سيدي. حكى لي القضية كيفاش راه كنت مشيت للحج وخليت وليداتي مع هو ومرتي، المراة ما نكرتني، تزوجت داك اليهودي نكرتني، والوليدات بغيتهم يوريهم ليا فين كاينين. ايوا سيدي هي هذيك جابهم، قال عيطوا اليهودي يجي هو والمراة. جا عندها قال امكم هذا السيد فين درتو لي ولادو؟ قلت لي مع والده معاه حتى شي حاجة، نكراتو. قلت لي ما عندي حتى ولاد سيدي انا ما صافي. هي هذيك بقاو يبحثوا شوية. قال لي راه حنا هما ولادك، انت دابا تزوجتي بهاد اليهودي وكرفستينا وضحكتي علينا، ودابا با كرفستيه. ايوا هي هذيك مشات هي هذيك سيدي، شدهم هما بجوج في الحبس وشدوا باهم بقى معاهم تما، وانا جيت وخليتهم. الا بغيتو نرجع عندهم نرجع. والسلام عليكم وليداتي، الحلقة الجاية ان شاء الله. انا كنت مريضه داكشي علاش غيبت عليكم.